جيش الملك كاوا صباحو. شو ما في مبروك بالأول؟ وهاي صرنا نجمة زرقاء لعيونكن. هاي 100 كاش، إن شاء الله الأسبوع الجاي منبلش على النجمة الزرقاء. بلشنا طبعا، يعني منبلش ناخد كاش تبع النجمة الزرقاء. يا جماعة بدي اياكم تتابعوا الفيديو للأخير، واللي مو مشترك بالقناة يشترك، مو مثل المرة الماضية تجوا تسألوني شو شروط المسابقة. لو انت تتابع الفيديو للأخير رح تعرف شو شروط المسابقة، وإن شاء الله يكون الحساب من نصيبك. الشروط رح نحكيها شو اسمه بعد شوي. تابع الفيديو للأخير، مشاهدة ممتعة، وبنحكي. إلى اللقاء. ورجعنا لكم جماعتي. المسابقة على شكل التالي: تكتب تعليق هيك حلو، هيك مثلك يكون حلو، وخلي جماعتك يعلقوا على تعليقك، وأكتر تعليق بيجيب لايك الحساب رح يكون من نصيبه. طبعا شباب مرة الماضية كان في تقصير من هاي الناحية، جماعة كانوا يحطوا لايكات لعندك وما كان يحطوا اشتراك. انا بعرف انتو جماعة كفو، وصلوا لي هاي القناة ل10,000 بأقرب وقت. بتمنى لا تفشلوني. المسابقة طبعا رح تنتهي يوم الاثنين الساعة 8 بالضبط بتوقيت تركيا، واكتر لايك، اكتر تعليق بيجيب لايكات اعتبر الحساب له. جماعتي في شغلة تانية كمان، اذا وصل هذا الفيديو ل150 لايك بتاخدوا مني حساب 200 مليون وما فوق. بوعدكن تاخدوا مني حساب 200 مليون. بدي هلأ يوصل هذا الفيديو ل200 لايك قد الفيديو الجاي اللي بدي اعمله على حساب 200 مليون وما فوق. انتو شطارتكن، كل ما كان في لايكات زيادة كل ما اخذت حساب زيادة. بتمنى التوفيق للجميع، وان شاء الله نلتقي بفيديوهات قادمة، والى اللقاء في حلقة القادمة وفيديو جديد ومسابقة جديدة. وجيش الملك كاوا لك وينو؟ جماعة الحساب راح افتح لكم اياه، هذا هو. شوف اي تفصيلة بالحساب. هذا التروفي، الكؤوس يعني، وهاي العصايات والليفل العصايات. عندك عصا المليون بلا ما تشتريه موجود، وعندك ال power cube كمان واصل. شوفوا حتى عم بجربكم اياه مشان ما يكون اي مشكلة يعني. والحساب طبعا ميني كليب فقط، كان مربوط جيميل ومفكوك. هذا ميني كليب فقط، تقدر تربطه عندك ميني كليب عفوا جيميل، وبتقدر تربطه فيسبوك، بيتغير الاسم حسب ما بدك يعني، ما راح يكون في اي اشكالية. بتمنى السعادة لصاحب النصيب، وانتظرونا بفيديو جديد. وان شاء الله جيش الملك كفو، طبعا جيش الملك هوا كفو. بدي توصلوا لي هذا الفيديو 200 لايك، واللي مو مشترك يشترك، والى اللقاء.